السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا لاباس. المهم اللي عنده لا ماركسين ومين كيخرج له بروبليم او 44 وما عرف لهاش ولا ما كاش كيفاش يخدمها. المهم راح ندير لكم فيديو هكذا باش نفهمكم كيفاش كيما حنا دوكا كانت عندنا خلل او 44 انا خدمناها بون ورينا كيفاش خدمتها الحاج. تدور حتى كيما اوف، هذا اوف الدوره لتحت يخرج لك. واش دور هذا هذا دوروا حتى يخرج لك هذا تاع التمبيراتور. واش يخرج لك؟ يخرج لك ار 5 ار 5 غير يخرج اخدعها ديما. وين تخدعها بصح؟ دورها ودورها. هنايا غير تخدعها. ولازم لاتير، ولازم ديرها لاتير. تسمى هذا هو هذا هو لازم لاتير، لازم لاتير. تسمى بروميير مود تتحرك لهنا تخرج لك شحال قلنا او ار 5 او ار 5 ومن بعد تعاود تدورها. هذا ما كان مالا هذا هو ولازم لاتير، لازم لاتير. اكتب لا ماركسين، لا ماركسين بيان سور. هاكا حبيت ندير فيديو باش كيما حنا حصلنا لازم. المهم يا سلام عليكم.